والله احلى موطور، احلى حمودي. ما شاء الله، هذا لنا؟ اي والله لكم. yes يوسف. لا حمودي، خلينا نسوي لها مفاجأة. خاف من الصدمة يموت. يلا عاد، واذا مات مو اشترينا موطور يضل بس لي. حمود ما تشحط بيه. امشي واسكت. افتح عيونك. بس كلش ما مشربكتني. لا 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 تشتمون، والله مو صحيح. هلا ما صار يا بابي، قاعد اتحقق حلمي. بس تخيل يعني ما شاء الله البارحة برميل واليوم موطور، اسرع حلم. اويلي عاد لون المفضل نفس تيشيرتي. ما شاء الله ربي، اللهم صل على محمد وآل محمد. بعين الحاسود كرك. خاف ناصبين علي. والله احسه كلب، بس تسوينا موطور بالذكاء الاصطناعي. ما شاء الله، بس شوف الجمبزه والنوب بيه جنطه. منا وهيك الصبح بالدوام والعصر دليفري. ابو الاسواح بيزا. خلينا ناخذ تراي، ناخذ لي فرة جربه. وين طربقت؟ لا نبلش، حرام باشا المبيعات سهلة.